يا اختي عظم الله اجركم، هم السابقون ونحن اللاحقون. نقول لك ربي يصبرك وربي يغفر له ان شاء الله، وان شاء الله يكون من اهل الجنه. و d'après واش سمعت واش كنت نشوف باللي كان الله غالب مريض، مرض هذاك المرض الخبيث، الله يعفينا منه، وان شاء الله ربي يشافي كل الامه الاسلاميه. الانسان هذا تعذب، يعني كي مات ارحم، ربي سبحانه شاف فيه للاخر، ربي يرحمه وربي يغفر له. même نتوما كي شغل ماشي سهله عليكم، على بالي بلي ماهيش سهله انسان كي تشوفوه قدامكم يتعذب وما تقدروا ديروا والو، ماهيش سهله، d'accord، ما راهيش سهله. على بالي بلي حاجه بزاف صعيبه عباكم باش تشوفي انسان قدامك في الفراش يتعذب وما ينفع فيه لا دواء لا حتى حاجه، صعيبه بالبزاف. شكون بابات واحد الانسانه، معليش ربي يرحمه ان شاء الله، ربي يرحمه وربي يغفر له ان شاء الله، وهم السابقون ونحن اللاحقون. هذه سنه الحياه، هذه سنه الحياه، normal. حنا انسان ربي يبتلينا باش يشوفوا est-ce que نصبروا ولا ما نصبروش، ولا est-ce que عندنا العقل ولا ما عندناش العقل، يعني هذه سنه الحياه. عاونوها، روحوا طلوا عليها، parce que صعيب الانسان كي ما يكونش عندهم راجل في الدار، صعيبه بزاف. ان شاء الله ربي يقدرهم. السلام عليكم، شراكم شوالكم؟ انا في نعمه والحمد لله. خوتي كيما راكم تشوفوا جبت لكم السلطانه شيرين تعزي اختنا فاطمه اللفعه، ربي يرحم لها باباها ويصبر خياتها مسكينه، والله غير شفتني بزاف وكان السند ليا ما عندهمش خوهم، واليوم فرقوا الاب نتاعهم فراق صعيب، surtout كي يكون غير هو ثم البنات، واليوم بدو غير وحدهم، بنات وحدهم، والله صعب الشيء. وان شاء الله يكونوا سند لبعضهم، يكونوا مع بعضهم وما يتحقروش في الدنيا هذه، خاطرش اللي ما عندوش خو ولا واحد واقف معاه راح يتحقر بزاف بزاف بزاف. خاوتي اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش تكبر عائلتنا ونوصلوا لأعلى نسبة مشاهدة وأعلى نسبة les abonnés، باش نوقفوا مع خياتنا الملاح، واللي ماهوش ملاح أكيد راح نفضحوهم. صلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ادعوا لي بالشفاء، راني مريضة خاوتي، راكم تشوفوا في صوتي. دمتم في رعاية الله وبركاته. سلام.